من غادي تخدم الصدر، شوف. تخدم الاخر وتخدم الاخر، اعيدوها وكرروها، انا نحشم منكم ونحترمكم ولا لا؟ لا ايه، soyez logiques. هي تتحدى في السلطات، هي تتحدى فيكم. كل احتراماتي لكم السلطات، كل احتراماتنا لكم. والولاية اللي وين تسكن هي تتحدى في الوالي، وهي تتحدى كاع في الشرطة اللي كاينه تما، وهي تتحدى في الامن اللي كاينين تما. هذا واش راني نشوف فيها انا. فايحه كيما هادي الشعب كاع راه يطالب، الصفحات راني نشوف فيهم كاع يسبوا، عياو منها. شدوا لنا الزبل هذا وشدوا لنا الخماج هذا، رانا حابين نصوموا مهنيين. دخلوها كيما دخلتوا شيراز وكيما دخلتوا داليا هذيك. عندها تسريح باش تبيع هاد الزبل هذا، راهو capable يقتل الناس هاد الزبل هذا، راهو سم هذا. اسمع. عندكم الماركة البنات، هذه تخدم الترميم، هذه تخدم الصدر. شوف لا هي بدينا نهضر direct مصطلحات. هذه البنات شوفوا تخرج العضلات ديالنا. هذه البنات les hanches، les hanches منا خرجوا لي، بصح هنا شوفوا عندي شوية العضلة النائمة، فهمتوا؟ عندها شوية العضلة النائمة، هي toujours نائمة في les hôtels تما تاع ايبيز واوتيل اللي كاينين كاع في الصيف، وعلى بالي كاع وين يتروحوا وين ما يتروحش. بصح انا قلت ما نهضرش، قلت دوك السلطات تتكلف بها. بصح كي شفتها دوك تتحدى في السلطات، parce que هذه حنا نقولوها لكم، تحياتنا لكم السلطات، احتراماتنا لكم، اقسم بالله غير تتحدى فيكم. كل احتراماتي لكم، والله غير نقولها لكم، والله غير خشتوني انا toujours معكم ظلمه، اي حاجة راك شفتني انا مع راهي تتحدى في القانون.